في هذا اللقاء نتم ما بدأناه في اللقاء الماضي عن الشدة في كتاب الله جل وعلا، وقد أخذنا طرفا منها ووعدنا أننا سنتم إن شاء الله تعالى ما يتعلق بها. وبين أيدينا في هذا المقام آيتان: آية في سورة الحشر يقول الله عز وجل فيها: لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، وآية في سورة صاد يقول الله عز وجل فيها عن عبده ونبيه داود: وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. فنبدأ بالآية التي تتعلق بسورة الحشر. هذه السورة تتحدث عن بني النضير، وبنو النضير طائفة من اليهود كانت تسكن المدينة في زمن النبوة مع طائفتين أخريتين هما بنو قينقاع وبنو قريظة، وقد وقع من هؤلاء محاولة غدر بالنبي صلى الله عليه وسلم، وجاء هذا الأمر في السنة الرابعة من الهجرة بعد أن كان المؤمنون قد أصابهم ما أصابهم يوم أحد، وبعد ذلك كان ما كان في بئر معونة، فحالة المسلمين يومئذ قد تشبعت جراحا مما ألم بها. فجاءت محاولة الغدر من بني النضير أزمت الأمر بالنسبة لأهل الإسلام، فطلب النبي عليه الصلاة والسلام من بني النضير أن لا يساكنوا في المدينة وأن يخرجوا منها، فكأنهم في أول الأمر قبلوا ورضوا، لكن المنافقين كعبد الله بن أبي وهو يومئذ زعيم للخزرج، وهي قبيلة أنصارية قبيلة مدنية معروفة هي المكافئة للأوس، أخبرهم أنه سينصرهم وأنه لن يمكن أحدا من أن يتعرض لهم، وأنهم بإمكانهم أن يبقوا في المدينة. هذه الكلمات التي بعث بها عبد الله بن أبي إلى اليهود جعلتهم يتمسكون بالأمر ويتراجعون عن قرار القبول بالخروج من مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الله: ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب. فقول الله عز وجل من أهل الكتاب مخصوص به بني النضير. ثم جاءت آيات بعد ذلك يقول الله عز وجل فيها، هذا موضع الشاهد: لأنتم أي معشر المؤمنين محمد صلى الله عليه وسلم، بمعنى الخوف. والله عز وجل يقول عن سحرة فرعون: واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم، بمعنى خوفوا الناس. فالله يقول هنا لأنتم أي معشر المؤمنين، لأنتم أشد رهبة أشد خوفا لهم في أنفسهم في قلوبهم في صدورهم، لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. يبقى النزاع هنا في لفظ أو مفردة أشد، هل هي على بابها أو أنها ليست على بابها؟ ما معنى على بابها؟ على بابها بمعنى أنها تعني التفضيل، فإذا قلنا بالتفضيل فمعنى ذلك أن هؤلاء سواء كان المنافقين أو كان يهود بني النضير يجري عليهم أن فيهم رهبة من الله، لكن رهبتهم من أهل الإيمان من المسلمين أشد. هذا إذا قلنا إن اسم التفضيل على بابه. إن قلت إن اسم التفضيل ليس على بابه بمعنى أن كلمة لأنتم أشد رهبة في صدورهم معناها لأنتم شديدو الرهبة، لا يوجد اسم تفضيل، لا يوجد شخص فاضل وشخص مفضل، لا صفة ولا غيرها. واضح هذا؟ على الثاني إذا قلنا إنها ليست على بابها فليس في الأمر شيء مشكل، لكن إذا قلنا إنها على بابها يبقى الإشكال هذا أجاب عنه بعض العلماء كما نجده عند ابن عاشور رحمة الله تعالى عليه في التحرير والتنوير، فإنه يقول إن هؤلاء الكفار سواء كانوا من أهل الكتاب أو كانوا من المنافقين لديهم رهبة من الله. أما أهل الكتاب فباعتبار أن اليهود يعلمون أن لقاء الله حق ويؤمنون بالجنة ويؤمنون بالنار، وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، وقالوا ولن تمسنا النار إلا أياما معدودة، فهم يؤمنون بالبعث والنشور، فيكون لديهم شيء من الخوف من الرهبة من الله، لكنهم يخافون المؤمنين، يخافون محمدا صلى الله عليه وسلم ومن معه أكثر. هذا تخريج حال اليهود. بقينا في تخريج حال المنافقين، فإن المنافقين وثنيون لا يؤمنون بالبعث ولا يؤمنون بالنشور ولا يؤمنون بحساب ولا يؤمنون بالنبي أصلا، لا بالنبي محمد ولا بغيره، فهؤلاء لا يتحقق فيهم ما يتحقق في الأولين. لكن قال بعض العلماء كما قال الطاهر، قال إن المقصود منهم لديهم إيمان بوجود الله، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، فهم
لا يؤمنون بأن الله سيعذبهم في المحشر والمنشر لأنهم لا يؤمنون به، لكنهم يؤمنون أن الله يمكن أن يعذبهم في الدنيا بالاستئصال، بجدب الديار، بأمثال ذلك مما جرت به سنة الله عز وجل في خلقه. هذان التخريجان حسنان جدا في مسألة قول الله عز وجل: لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. هذه الآية الأولى. الآية الثانية قلنا إنها من سورة صاد. قال الله عز وجل عن نبيه داود بعد أن قال لنبيه محمد: فاصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا شددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. شد الملك بالنسبة لداود قال العلماء بجنده وقوته ونعمة الله جل وعلا عليه. وقال أبو حيان في البحر المحيط: إنه لا يحسن تخصيص شيء واحد من هذه الثلاثة. وقالوا إنه ليس ببعيد أن يكون الله عز وجل قد ألقى في قومه أي في بني إسرائيل هيبته أي هيبة داود، وهذا ظاهر من تلمس أحواله حتى في بيته، فإنه كان إذا خرج أطلق الدار على أهل البيت. ولذلك جاء في خبر وفاته أنه خرج وقد تأكد أن الدار مغلقة، فاطلعت إحدى نسائه على صحن الدار فوجدت رجلا، فقالت لمن في البيت سواء من أزواجه أو من بناته: لتفضحن في داود أي سيحاسبكم حسابا عسيرا. فلما جاء داود عليه السلام لقي الرجل فقال: من أنت؟ قال: أنا من يدخل البيوت من غير أن يستأذن أو كلمة نحوها. ففهم وفقه وقال: مرحبا بملك الموت. ثم قبضت روحه عليه الصلاة والسلام. وفي هذا خبر صحيح عن رسولنا صلى الله عليه وسلم. نأتي الآن لقضية الملك. الملك نعمة عظيمة وهبة كبيرة من الله يختص الله بها من يشاء من عباده. والله عز وجل يقول: والله يؤتي ملكه من يشاء. ويقول: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. وثمة أمور يقوم عليها الملك في أي عصر أو مصر، في أي بلد أو في أي عام. أعظمها العدل في الرعية، فإنه بالعدل قامت السماوات والأرض. والله عز وجل قال في هذه السورة نفسها لعبده داود: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. هذا أعظمها وأجلها، لأن الظلم يجعل الديار بلاقع. الله يقول: فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. ثم أن يكون للحاكم للملك أصفياء وأولياء يعرفون بالبطانة الصالحة. النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله من نبي ولا استخلف الله من خليفة إلا كانت له بطانتان: بطانة تأمره بالخير وتحضه عليه، وبطانة تأمره بالشر وتحضه عليه، فالمعصوم من عصمه الله. فالمعصوم من عصمه الله. وهذا حديث ثابت في الصحيح وغيره عن رسولنا صلوات الله وسلامه عليه. وقلنا إن أهل العلم كالمحب الطبري رحمه الله يقولون إن البطانة هي الأصفياء والأولياء. ومن قرأ التاريخ الإسلامي وتأمل فيه وجد أثر البطانة الصالحة وأثر البطانة السيئة على من سبق من خلفاء المسلمين، سواء كان ذلك في دولة بني أمية أو في دولة بني العباس وهما أظهر حضارتين، أو في غيرهما. فمثلا رجاء بن حيوة هذا رجل من أهل فلسطين، وكان عاقلا دينا تقيا ورعا وله دراية بالملك، فقربه عبد الملك بن مروان. وعبد الملك بن مروان يعده المؤرخون المؤسس الثاني لدولة بني أمية، وكان رجلا في سيفه رهق شديد البطش، ووحد الممالك ووطدها وجمع الناس على نفسه. فكان رجاء عنده، وكان عبد الملك يعظم رجاء
لما رأى فيه، والعاقل كل الناس تقبله، لأن الملوك العقلاء لا يفرطون في أمثال هؤلاء. فجاء بعد عبد الملك من؟ ابنه الوليد، وبقي رجاء كما هو من بطانة الوليد. وجاء بعد عبد الوليد سليمان بن عبد الملك، وبقي رجاء كما هو من بطانة سليمان بن عبد الملك، وهو الذي أشار على سليمان أن يجعل الخلافة بعده في ابن عمه عمر بن عبد العزيز. ظاهر الآن؟ هذا مثل للبطانة الصالحة. ومثل البطانة السيئة كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول بطانتان وهما يتصارعان دائما حول ذلك الخليفة، حول ذلك الملك، حول ذلك الحاكم. هذا سنن لا تتبدل عبر التاريخ. فعبد الملك بن مروان، نعود إليه حتى نظهر البطانة الأخرى، في أول الأمر ما كان له وما كان بيده إلا الشام. ثم قتل مصعب ابن الزبير أخو عبد الله بن الزبير، وعبد الله يوما كان يحكم الحجاز وشيئا من العراق. فلما قتل مصعب أضحت خلافة بني أمية الآن، خرجت من كونها محصورة في الشام إلى العراق، ودخلت مصر بعد ذلك، فلم يبق لعبد الملك إلا الحجاز. إلا ماذا؟ إلا الحجاز. فبعث إلى الحجاز الحجاج بن يوسف الثقفي، والحجاج أصلا من أهل الحجاز، من الطائف، وهو أعلم الناس بالديار مع ما فيه. فدخل الحجاج الحجاز وحاصر مكة، وكانت موئل مكان عبد الله بن الزبير. كان الصحابي الجليل عبد الله بن عمر ينهى عبد الله بن الزبير عن هذا الطريق، غلب على ظنه أن هذا الأمر لن يتم له. ربما يكون عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه عن أبيه قد رأى أن آلة الملك لا تكاد تجتمع في عبد الله بن الزبير، حتى إن أبناء عبد الله بن الزبير خبيب والآخر تخلوا عن أبيهم وقبلوا أن يدخلوا في صلح الحجاج، ولم يبق لعبد الله بن الزبير أحد إلا القلة. فدخل على أمه أسماء في القصة المعروفة وأخبرته بخبرها، وخرج من عندها وقد كان سنها رضي الله عنها 100 عام، أي أنها خلدت، لأن أسماء أكبر من عائشة ب10 سنين، وأنت تتكلم الآن في زمن بني أمية، وعائشة رضي الله عنها قد ماتت من قبل. المقصود أن الحجاج غلب عبد الله بن الزبير وصلبه، ثم إن أمه أسماء أم عبد الله مرت واسترجعت وعادت. فلما علم الحجاج بهذا قال بعث إليها أن ائتي إلي وإلا أتيتك بقرونك، يعني بشعرك، وانظر إلى سفاهته مع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، والفاسق فاسق. لكنها قالت فليأتني، علمت أنه لن يجرؤ، فلبس نعليه وأتى إليها وقال لها كلاما وردت عليه، ثم خرجت من عنده. جاء عبد الله بن عمر فوقف تحت جذع النخلة التي صلب عليها عبد الله بن الزبير، وأثنى على صلاته وصيامه، وقال إنني كنت أنهاك عن هذا، وقال إن أمة أنت شرها لأمة خير، ثم رجع. ففهم عبد الله بن عمر من هذا كله أن الأمر استقر لمن؟ لعبد الملك بن مروان. هذا موضع الشاهد. الآن أنا سأصل بك إلى قضية البطانة. فلما علم أن الأمر تم لعبد الملك بن مروان، هو لا يريد أن يشغب ولا أن يحدث في الإسلام كسرا ولا فرقة ولا شتاتا، شأن الصالحين، فكتب كتابا إلى عبد الملك يقول فيه: من عبد الله بن عمر إلى أمير المؤمنين عبد الملك بن مروان، فإنني رأيت الناس قد اجتمعوا عليك، فأنا أبايعك أنا وبني، والسلام. وبعث بالكتاب من الحجاز إلى الشام، حيث ولاية أمير المؤمنين عبد الملك بن مروان. وصل الكتاب إلى من؟ إلى عبد الملك. فلما قرأه جاءت بطانة السوء، قالوا: انظر يا أمير المؤمنين، يقدم اسمه على
على اسمك، يكتب من عبد الله بن عمر إلى أمير المؤمنين. والأصل أن هذه سنة. النبي عليه الصلاة والسلام كتب من محمد بن عبد الله إلى قيصر عظيم الروم، والله يقول في القرآن إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. فقال عبد الملك يرد على بطانة السوء: إن هذا من أبي عبد الرحمن كثير. من أبو عبد الرحمن؟ عبد الله بن عمر. هو يقول عبد الملك أن رجلا مثل هذا مثل هذا يبايعني، هذه نصرة لي، لأنه يعلم لأن عبد الملك يعلم أن عبد الله بن عمر صحابي ابن صحابي، وممن شهد بعض المشاهد مع النبي صلى الله عليه وسلم. والنبي عليه الصلاة والسلام قال في حقه، إن يقول لحفصة أختي: إن أخاك يا عبد الله إن أخاك عبد صالح. كل ذلك يعرفه عبد الملك، وعبد الملك نشأ في المدينة ويعرف فضل أهلها وفضل عبد الله بن عمر، فقبلها ولم يلتفت ولم يعبأ بقول الوشاة. لكننا نقول هنا إن هذه البطانة كانت تكاد تفسد على عبد الملك أمره، لولا ما أوتيه عبد الملك بن مروان من قدرة على فقه في السياسة عظيم شهد له به حتى خصومه. لكن نحن نتكلم الآن من وجهة نظر شرعية، وأنه تقي لم يكن تقيا، لكن نتكلم من وجهة نظر سياسية. المقصود من هذا كله أن البطانة الصالحة تعين ولي الأمر إذا ذكر، وتذكره إذا نسي. نسأل الله عز وجل التوفيق والسداد لولاة أمرنا، وأن يؤيدهم بالبطانة الصالحة التي تعينهم إذا ذكروا وتذكرهم إذا نسوا، والعلم عند الله. وصلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.